بالنسبة للسؤال عن السيدة سعاد هاشم واللي صارت فيما بعد سعاد حرب، لأنها تزوجت من صديقنا الاستاذ إيميل حرب. أما كنت الاتصال الأول الفني كان عن طريقة الإذاعة اللبنانية وعن طريقة إذاعة الشرق الأدنى، وقت اللي كانت هي بعدها عم بتغني مع كورس تبع الإذاعة ومع كورس إذاعة الشرق الأدنى. وهونيك تعرفت على صوتها، وصوتها كان لافت وجدير بالاهتمام، وكان يطلب مني أنا على مدار السنة مثل ما يطلب من كل الفنانين انه يقدموا ألحان بموجب عقد مع إذاعة لبنان ومع إذاعة الشرق الأدنى اللي كان مديرها المرحوم صبري الشريف. سعاد هاشم صرت أعطيها تباعا، كل ما الاقي لحن بيليمها نقدم لي اياه وتنفذه بالإذاعة الشرق الأدنى، وبعدين كانت إذاعة الشرق الأدنى تقدمهم هدول هدايا للإذاعة اللبنانية. وهيك انطلقت سعاد هاشم بالمجال الفني، يعني بمواظبتها مع الكورال تبع الإذاعة وتبع الشرق الأدنى، وبغنائها إفراديا مع بعض الملحنين اللي كانوا يقدموا له ألحان، ومن جملتهم أنا. فلقيت صوتها إنه جدير كتير بالاهتمام، وصار كل ما كان طلع معي غنية بدي نفذها بالعقد هذا ذاته أقدم لي إياها، تقول اطلب منها إنها هي تغنيها، وكانت تغنيها بكل نجاح وبكل إتقان. وهيك غنت الغنية دنياك يا أسمر، هيدي كانت أجادت فيها كتير، بتقول دنياك يا أسمر دنيا الهوى والجمال والفتون والساحرات الشوادي دنياك يا أسمر لقي الندى والظلال والسكون على روابي بلا فيها لون إسباني، وأدتها ولا أحسن من هيك.